السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كلشي لاباس؟ نتمنىكم تكونوا على الف خير وبخير ان شاء الله. ونبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد، عليهم الصلاة اجمعين. خوتي، البارح تاني رجع ضرب في هاطاي انطاكيا، ضرب فيها جوج المرات خوتي هاد الزلزال. هاد ماشي الزلزال اللي ما باغيش يحشم، بنادم اللي ما باغيش يحشم. بنادم اخوتي، هذا غضب الله كينزل، غضب الله كينزل اخوتي، غضب الله كينزل. ما عندنا ما نديرو اخوتي، اللهم لك الحمد. كتشوفوا حبابي، هنا كنت جالسه تشهيت اورهان تشهى مسكين البغرير، ما بقيت درت لي والو، زعما شي حاجة تنخربقو تنحطو. قلت انا والله تنوض ندير البغرير، ودرت جوج كيسان كبار اخوتي بحال ديال العنبه، جوج كيسان ديال السميده وكاس ديال الدقيق، خمارة عادية وخماره كيميائيه، شوية الملحة. صافي خوتي، كنبقى نخلط، ولكن الماء يكون دافي، الماء يكون دافي خوتي. وسميتو والماء كيكون دافي، وكنبقى كنبقى سميتو نخلط كل ما جداني قاشني ما. ايوا خوتي، واحد الطريقة زوينة الصراحة عجباتني، شفتها في واحد القناة عالم وصفات حنان، الله يعطيها الصحة، الصراحة وصفاتها ناجحة وكنستافد منها بزاف ديال الحوايج كنستافد منهم. ايوا وسميتو الماء يكون دافي، يعني ما يكونش سخون وما يكونش بارد، ما يكون سخون وما يكونش بارد. وكما كتشوفوا هنا خوتي، غادي من نخلطها، غادا ما كنحملش ندير Moulinex. Moulinex كتخرج لك على المواعن، تبقاي تعمرك في المواعن وكلشي. انا كندير هاد الميكسورات ديال الخضرة، ديال الخضرة ولا ديال هادي. المهم كيجيني ساهل، كيجيني ساهل انا في الخدمة ديالو. المهم غنبقى نصاوب سيره كنمونطي، وراه الرزقان خطف ليا التليفون. او رب ترى اش نقول لك، هاد الخفيفيشه. كما كتشوفوا اخوتي، انا كنطحن وكنزيد الماء عيني قياسي، يعني على حساب البغرير، يكون ما يكونش عاقد وما يكونش هذيك، يكون عادي معتدل. عرفتي الطريقة كتجي زوينة. انا الصراحة ملي صوبته خليته ارتاح واحد نص ساعة، عاد جيت كنطيب فيه. عرفتي تبارك الله، ملي بديت كنطيب فيه، لا اله الا الله محمد رسول الله، ما شاء الله. عرفتي تبارك الله ولا كيف الشهده، يعني ولا كله كيتقب. ايوا خوتي، اش غنقول لكم، الزلزال اخوتي ما مخلينا نعسو على خاطرنا، ما مخلينا، لا اله الا الله محمد رسول الله. راه داك المنظر اللي كنشوفو راه مرضنا مرضنا مرضنا، سبحان الله. الناس بعد 14 يوم باقيين كيخرجوا فيهم حيين، كاينين مساكن اللي مازال راه ميتين. الله يستر. مني كتهز هذيك التراكس كيدا يهز في التراب، كتبان لك رجلك ويدك، لا حول ولا قوة الا بالله. ديك المدينة الله يستر رجعت مزاره، رجعت مقبره هذيك المدينة، الله يستر. كيفاش كانت مدينة سياحية وزوينه، واخا صغيرة وكلشي كانت زوينة، كيمشيو ليها السياح بزاف وزوينه. يعني شحال من مدينه، هما 10 المدن، ولكن ديك كهران مراش وانطاكيا اللي خداو الدق بزاف، اللي خداو الدق. ايوا الحمد لله، الحمد لله اللي جات مع ربي، مرحبا بها. راه الانسان اللي ما باغيش يحشم. اي والله يصوب. كما كتشوفوا هنايا، انا كنطحن فيها هنا، الكاميرا كانت مضبه، شوفوا عيني ميزاني كنطحن، و même temps الا بان لي عاقد كنزيد الماء، الماء دافي خوتي. ايوا غادا نطحنها وغادا نخليها ترتاح واحد نصف ساعة. كان عندنا واحد الحويجات طويتهم ورجعت بديت كنطيب فيه. تبارك الله، ما نقولش لكم، ما نقولش لكم. شهده شهده شهده، ما شاء الله عليك، تبارك الله، الله يصوب وصافي. ما كنعسو ما كنرتاحو. والله العظيم اخوتي الا سميتو هذاك la carte nationale كنبيت ال sac في عنقي واحد شوية، كنقولوا بعدا لما يعرفونا غير منين حنا ويعرفونا الهوية ديالنا ويعرفوا الكيمليك وال passeport والعقد الزواج وكل شيء، يعرفونا غير الله يستر باش يصيفطونا لبلادنا وكل شيء. اللهم لك الحمد اخوتي، اللهم لك الحمد. هادشي راه من عند الله، راه غضب الله، هادشي راه غضب الله، غضب الله هذا كينزل. وقولوا تبارك الله، قولوا تبارك الله. البغرير راه كيشد العين، البغرير راه كيشد العين، راه دغيا دغيا لما قلتيش تبارك الله كتشد فيه العين. بسم الله. ناكلوك هاد العام الجاي والعام الجاي، الا ما تزلزلناش هاد العام ناكلوك حتى العام الجاي. كثرة الهم كتضحك اخوتي. عشت البغرير، يلا بدا التقب بدا. خوتي ناكلو بغيريرات والموت اللي بغات تجي. شوفوا شوفوا تبارك الله والصلاة على النبي. شوفوا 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 مخرق، الا مخرق اخوتي. شوف هاهي دابا خرجت هادي، شوف كم حمرة سخونة والله تبارك الله. كي شنقول لكم بحال الشهده، بحال الشهده حبابي. قولوا تبارك الله، قولوا تبارك الله، راه غتسعينوني بحال الشهيده. ندهنوها بشي زبيده ولا شي عسيله. الموت اللي بغات تجي تجي، منين ناكلو بغيريرات اللي بغات تجي الموت تجي اخوتي. ما عندنا ما نديرو، قليات مع الله مرحبا بيا. وشوفوا الحبوب، شوفوا الحبوب اخوتي مع stress وقلة النعاس قسما بالله. شوفوا راه عجبها شي في حناكي مازال ما كاينش بزاف. هنا شي جاي من المخ، قوة التفكير، الراس عندي غيتفرقع. لا تبارك الله جفن. شوف شوف اخوتي، شوف ها انتو خوتي خواتاتي. واللي عجبني انا تنحمرو من التحت، ما زيدش عليا ابيض. ها هي هادي تا هي جاية في الطريق. مرحبا والف مرحبا. وانتم سيادي واش عنفخ حنكك وقول راني غياط. انا راك عجبني محمر من التحت وخفيف. ها انت خوتي، ها انت، ها انت خوتي، ها انت جا غزال غزال. ايوا الحمد لله خوتي، ناكلو نعرقوها تيبانو والدين. خلا واحد سكيتش اللي جات مع ربي مرحبا بها. ما عندنا ما نديرو اخوتي.